هيك امسح لكم اي شوية. انت دا تحطه، دا تعبيه، ادري بيك. منا شوية وهيك شوية واشيل لكم شوية واوزع لكم. اي فدوه، ادري بيك، ادري وتسوي هيك ذني مالات انت خذت. اي، سائق تاكسي قديم، كمل. حمد مدني، جولة انا وياك، جولة انا وياك. حبيبي، ما العب جولة وياك من الاخير، ولا تسوي لي هاي الحركه. ولا هاي انت الحركة تسويها. انت لو مسويها اليوم، انت لو مسويها مطبق حكمين، كان ماكو هيج قايش يفتر عليهم. تسوي لي هاي، خليتني تسوي لي هيك وانا محكوم ثلاث احكام في 6. حمد مد، حمد مد. جيب اثنين حبي. حمد مد. نعم. انا وياك جولة من تكبيش ومن كذا ومن هاي والامور. ما العب، اسف، اعتذر منك. من سبح. اسف. زين، من 50 يورو على الباي بال. ان شاء الله بدون احكام هم، اسف. ترى هاي والله عيردنا. انا وياك. زين، جيب لعد، مو هذا حسابك الرئيسي، جيب. ماكو، كل الشرطة تقول لك البارحة واحد غلط علي، شققني شقق بالرسائل. اي، ما يخالف، يلا. قلت له: ايش بيك خالي؟ على كيفك، بدنا نلعب جولة، احنا خوش ولد كذا. قال لي: هذا المهاجر شققني. ها، شكو؟ شققني. شنو لك تفتر؟ لا تشبك الولد ويانا، احنا نغلط وهذا، ليه تشبك الولد تجيبه؟ ما خليه ويانا، خليه ويانا، جيب لنا نواف، خليه ما يشتغل. يصير، أوه لك ما يصير اتفال وعلم عراقي. حبي حبي، لو في التليفون شوي، لا تطلع العلم العراقي، طلع بس الاسد. قول لي هيك خالص. شوية قول لي. من زعانف. نعلى على ابليسك القواد، ما يصير شباب، ما يصير، بالقرآن ما يصير، ما يصير لك، صدق كذب، راح تسب واحد راح يتهمك هيك منك ومن العراق، ما يصير، ما يصير مرمر، ما يصير، ما يصير. شوف هسه هذا مثلا هذا قال. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كيف انتو؟ خرقة هاي بشرفك. واه. خلقة هاي. والله من ربي، ايش حواجبي؟ لا، يعني الله خلقك؟ يا الحمد لله. شرفك لو اني خلقك، ما اهلك تعاركوا وياي هسه؟ لا. ما رجعوك علي كان هسه؟ لا، انت يعني بتستحقر خلق ربي؟ شلون؟ ما عيد لا. يعني انت بتتمسخر من خلق الله؟ لا، بالعكس. هذا خلق الله، انا ما عدلت ولا اي شيء. بس ما مقتنع، انا ما مقتنع. يعني مش مصدق؟ ما مقتنع. ما يعني مش مصدق. هي مو بشر تعتقد. شكرا، انت كبير في السن، ما اقدر ارد عليك. لك مو غلط هذا، هذا مو غلط. انت تفتهم اللغة العربية؟ Yeah، you speak English. انت من وين؟ من اليمن. اه، من اليمن. تقدر تعرب لي كلمة اليمني؟ Yeah. شنو هي كلمة اليمني؟ اصل العرب. لا، مو اصل العرب، اسمعني. لا. كلمة اليمني احنا عندنا باللغة العربية كلها يقول له فردة اليمني، يعني تكمل قندرة. انت عراقي ولا؟ الشعب العراقي غاليين علينا. كفو منك ومن اليمن. ما ليش ما تفهم انت اللغة العربية؟ انت تفهم علي ولا لا؟ انا ما جاي اغلط. وهذا ايش يعني؟ انت مو تقول انا يمني؟ انت يمني صح؟ انت يمني. مهم. انت مو قلت اليمن اصل العرب؟ Yeah. Okay، عرب لي كلمة يمني. اصل العرب. How you doing guys? How are you? I'm sorry, give me one second. Okay, I'm sorry. لا خالو، لا خالو، لا خالو، لا خالو، شو اسوي لك اذا تقول لي لا خالو؟ على فكره. معلش يا جماعه، جاني اتصال على غلط. Sorry. انت ما عندك غير بس اللي ينيشون، طيح الله. يا اخي مهاجر مهاجر، لا تسب، والله ما راح ادش وياك. طيح قسم الله بالله حظك. بالسجل. لا تسب، خلاص يا على اخي فيك. ابوك، لا يا اخي انزل انزل، خلاص لا تلعب ويانا. ويانا، انزل انزل انزل. لا انزل. كده انت انزل، علامة والله لا تسوي تلعب ويانا، نفسك ما عندك الا علامة السب على يا اخي، انزل ابوكم. انزل، لا يلا لا ثلاث تلعب ارباع ويانا، انزل. عشايركم. مهاجر. انزل، الله يلوع كبدك يا اخي، ومللنا. بعد وين اروح؟ اون جماعتي غير بروسكم، اون جماعتي غير بروسكم، خواتي قاب غير بروسكم، اون جماعتي غير بروسكم، خواتي القاب، بوك لا ابو شرفكم، غير اون جماعتي بروسكم، غير انتم مضحكه، غير مضحكه مال التيك توك، خواتي القاب، غير انتم مضحكه مال التيك توك. استنى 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 استنى، اقول عود. ام العيار العير بلاعة العير على ابوك، الا ابوك ساسة. كفو من الله، كفو من الله الخالق، فدوى قلبك عباس، فدوى قلبك. Hola. ها نصري. Ay, yo no sé usted qué está diciendo. Ay, نصري هاي شنو؟ mucho. Señor. فتح. الملكة، فدوى قلبك الملكة، الملكة تكبيس، وش ألف رحمة على روح أمك. لك يا أبو حسين تكبيس، عوفنا من هاي يا معود، متضايق لأنه راح أنا شو اسمه، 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 لأنه راح أنا شو اسمه. انطقيها عدل وبعدين دانيال. انطقيها عدل. لا، انت مش انا. اي مو انت ما نطقتها عدل يعني. انت بتقول انت من وين، مش انا. اي بس انت ما نطقتها عدل بالانجليزي، ما نطقتها عدل. يا مش فاهمة انجليزي، بدنا لا، ايش تفهم عربي؟ تفهم عربي؟ للناس قلت لي انت مش حلو. ها؟ آه. اوكرانية بدبي 100%، اوكرانية بدبي، ولك انواع الصفاقات بدبي صارت، انواع الصفاقات، فرق العملة. يلا خوتي، يلا تاج راس، توكل بدبي، توكل بدبي. بلاتي دقيقة. لو مدفول عليه، لو مفشرين عليه، اي والله. طفوري، اي والله طفوري، طفوري. ام كريم وام غاده. طبعا اكو وحده عراقيه تركمانيه، شباب، عراقيه تركمانيه اللي لابسه مناظر مطلعه نص وجهها، يعني كبس قصي حبيبي، الله يعين الكرسي القاعده، يعني الصبح لحد هسه، لحد هسه. لك انا اقعد لي 4 ساعات، يعني 5 ساعات نقول، بس والله يا عمي يعني مقاتله، بالقرآن مقاتله مقاتله مقاتله، يعني لا تروح تواليت، لك كان كل ساعة بول. يعني الأميرة العبيدي هسه هي مضمومة، دائما تدز لي ارفضها. دز. هذا شوف شوف يا عيرك عمورة، شوف كسك. هذا. يا هذا ام قاعد- العيوره، انت تنيشين وانت تنيش ليه؟ انا ما لي دخل، انا ما لي دخل. عادل انزل انزل، عادل انزل انزل. انا بسرعة. فسخت. كن على عادل انزل ابوكم لا انزل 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 عادل عادل انزل، جيب العيد انزل. ابو بدر، ابو بدر، عند الفيديو مالك. على هادي خمسة، أنا مش سامع حاجة. تفركين بيه. مش سامع، مش لا سامع. تسمع حاجه، لا تسمع، اسكت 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 اسكت. عند الفيديو مالك مال ابو بدر، شلون تفركين لابو بدر؟ عندي عارب ابو بدر، عارب ابو بدر، هاي تفركين كسش لابو بدر، تفركين كسش بالفيديو لابو بدر. ام العيوره، بلعت العير، عيري ابو بدر، لا تفركين بكسش بالفيديو، بلعت العير، ام العيوره، تفركين كسش كس لابو بدر، بان على ابوك لا ابو شرفك، بلعت العير، عيري ابو بدر. تحذير جاني. ها ايش قلت لك انا؟ ها تقييدين طبل له. من على ابوكم لا بطيزه لخواتكم. يلا خواتي القحبه، لا تقييدي جاني. ادري بيها كاتمتني. اجابت اي والله تقييد مو تحذير، هك مو تحذير، تقييد والله العظيم. اي والله يا ولد، هاك شوفون، هاك. شنو هاي كل ساعة طف وشغل؟ شنو هاي كل ساعة طف وشغل؟ ما مقسومة لنا اليوم أبد، ما مقسومة بالقرآن. يا طعين يا دنيا. ليش هيجي صار بينا؟ حسدوني، انحسدت انحسدت والله انحسدت. اي والله صوت النعال، صوت النعال.